سؤالي للأستاذ أحمد المقدم، وهو طبعا خبرة 35 سنة في معارض الكتب المصرية والعربية، وعشر طبعا يعني روايات مصرية للجيب مع الأستاذ حمدي مصطفى منذ البداية، ويستطيع أن يعطينا مؤشر من الواقع على أرض الواقع. هل طفل اليوم يقرأ؟ ما هي أهم السلاسل أو ما هي أهم ألوان الأدب أو ألوان الفكر أو المحتوى اللي هو بتجذب طفل اليوم يا أستاذ أحمد؟ والتي يعني أنا طبعا شفت في المعرض إن الأطفال بتوعنا يعني بخير، وده حاجة بجد أدهشتني وفرحتني، إن أنا شفت أطفال كتير بيشتروا كتب فعلا، كتب ورقية كمان، مش يعني مش اب ولا حاجة تكنولوجي ولا لا، يعني كتب. فأنا حابة أعرف من حضرتك أهم السلاسل وأهم العناوين اللي هي بيقبل عليها طفل اليوم يا أستاذ أحمد. مساء الخير عليكم كلكم. طبعا احنا مبتدئين المشروع الثقافي ده من اكتر من 35 سنة. لما ابتدينا كانت بدايتها روايات مصرية للجيب، وكان المستوى القراء عندنا اللي هم طلبة ابتدائي واعدادي. على مدار السنين دي كلها الطلبة اللي كانوا عندنا في ابتدائي واعدادي دلوقتي كلهم مهندسين ودكاترة وضباط، وبيجوا يكملوا ويقروا روايات مصرية للجيب. يعني بيجوا يسألوا على الأعداد الجديدة، ده المشروع ده مكمل، طب في أعداد جديدة. فلما بيلاقونا تحولنا من القصص الصغيرة إلى المجلدات، بياخدوا المجموعة تانية بالمجلدات. لما عملنا السلسلة كلها في كرتونة مميزة جدا، فابتدوا ياخدوا لأولادهم الكراتين الجديدة اللي فيها السلسلة من الأول للآخر بنفس القطع القديم اللي هم كانوا بيحبوه وكانوا واخدينه من أول المشروع لآخره. وما كانش لسه ابتدينا في الأول قصص الأطفال اللي موجودة دلوقتي. على مدار السنين دي حبينا ان الطالب او الطفل من اول ما بيبتدي وقبل ما يوصل لسنة رابعة وخمسة ويبتدي يقرأ روايات مصرية للجيب، ان احنا نديله قصص اطفال من اول ما بيبتدي يقرأ ويكتب. فابتدينا بدنيا الأطفال ونوادر جحا ونوادر أشعب، وابتدت سلاسل الأطفال تبقى أكتر بكتير جدا من سلاسل روايات مصرية للجيب. اتعملت مثلا حوالي 20 سلسلة في كل المجالات، سلاسل علمية وسلاسل ألف ليلة وليلة، نوادر أشعب، نوادر جحا، فتوحات إسلامية، أشباه الإسلام، نساء مسلمات، قصص الحيوان في القرآن. جميع المجالات علمية وغير علمية اتعملت قصص أطفال. المبهج في المعرض الأخير دوت إن إحنا لقينا فيه جمهور أطفال مستمر وبيجي جري يخش أول ما بيلاقي قصص أطفال، إن هو يروح بيقلب في السلاسل كلها لغاية ما يجد اللي كل واحد بينقي حاجة. فجميع سلاسل الأطفال عندنا ليها قراء، سواء جايين لوحدهم أو جايين مع أولياء أمورهم. فقراءة موجودة على الورقية لازالت طبعا موجودة، والمعرض ده شاهد على الأرقام الكبيرة جدا اللي اتباعت فيه ورقية. وبالتالي القراءة ورقية ومسموعة وعلى الآيباد وكله هيبقى موجود، إن مش مفيش حاجة هتغطي على حاجة. يعني التكنولوجيا موجودة وكل الأطفال معاها آيباد ومعاها تليفون فيه يفتح على أي حاجة. إنما أنا بشوف إن القراءة بالنسبة للسن الصغير هتكون ورقية. أول ما هيبتدي ورقي وبيقرأ في كل حاجة. كل واحد من الأطفال ليه حاجة بيحبها. زي برضو الشباب لما كان في ناس بتقرأ ما وراء الطبيعة للدكتور أحمد خالد توفيق، وفي ناس بتقرأ بوليسي وللدكتور نبيل فاروق. فالأفكار متعددة والقراءة متعددة في كل المجالات، سواء في روايات مصرية للجيب أو في قصص الأطفال. شكرا لكل الأعمار. شكرا يا أستاذ أحمد. العفو.